السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هو السعال الديكي؟ عبارة هو عن أحد أمراض الجهاز التنفسي شديدة العدوى التي تصيب الأطفال بشكل رئيسي، والناجمة عن الإصابة بعدوى بكتيرية. وتتميز هذه العدوى البكتيرية بمعاناة العديد من الأشخاص المصابين من سعال سطحي متقطع. فبالتالي من الممكن أن يليه شهيق عالي النبرة يشبه صوت الصيحة. ومن الجدير بالذكر أنه تم تطوير لقاح فعال للوقاية من هذا المرض، مما أدى إلى اقتصار الإصابة بالمرض على الأطفال ذو صغيري السن الذين لم يحصلوا أيضا على جميع التطعيمات التي تحميهم من هذا المرض، وعلى المراهقين والبالغون الذين يعانون من اضطرابات في الجهاز المناعي أن يقوموا بأخذ هذا التطعيم. إلى اللقاء.